اليوم نتحدث عن كلمتين، هذا وهذه، ونستخدم هاتين الكلمتين في الجمل. في أحد الأيام المشمسة جلس أحمد وعلي يتحدثان قرب شجرة كبيرة. أمسك أحمد بكتاب وسأل علي: ماذا تحمل في يديك؟ أجاب علي: هذا كتاب جديد اشتريته من السوق، وهو كتاب مفيد جدا، يتحدث عن رحلات استكشافية مثيرة. أردف أحمد قائلا: يبدو رائعا. وما هذه الحقيبة الثقيلة التي تحملها في يدك الأخرى؟ أجاب علي: هذه حقيبة مليئة بذكريات، تحتوي على صور من رحلاتي السابقة ورسائل من أصدقائي وبعض الهدايا التذكارية من أماكن جميلة زرتها. ثم أشار أحمد إلى سيارة لامعة تقف بعيدا قائلا: يا لها من سيارة جميلة. لمن هذه السيارة؟ قال علي: هذه سيارة صديقي، فهو يحب السيارات الكلاسيكية كثيرا. أخيرا أشار أحمد إلى منزل جميل قريب منهم قائلا: وهل هذا بيتكم؟ أجاب علي بابتسامة عريضة: نعم، هذا بيتنا. إنه بيت صغير ولكنه دافئ ومليء بالحب. आप तमाम अहबाब से इल्तिमास है करें, लाइक करें और अपने अहबाब, दोस्तों और रफ़क़ा के दरमियान इससे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ताउन वल बिर्रि वत तक़वा के तहत ये सवाब का काम है और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। अल्लाह हम सब का निगहबान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।